السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة في البرنامج ديالكم العجيب الهضرة في العامر. هنا غادي تسمعوا بزاف ديال الناس كتهضر وكتشارك معنا التجربة ديالها ديال علاش وكيفاش كيديروا باش يوصلوا للاحلام ديالهم. هاد الناس حتى هما كانوا واحد النهار في حالك في البيت ديالهم، ما عارفين ما يديروا، ضاربهم تلافه، ما عارفين واش انهم يتبعوا الطريقة اللي واجدة وكلشي شادها، او لانهم يحفروا الطريق ديالهم بيديهم باش يعيشوا ويديروا داكشي اللي كيبغيو. هاد الناس اختاروا انهم يعيشوا بالفن ديالهم، اولا اختاروا يعيشوا بداك الابداع ديالهم، داكشي كيديروا. كاين اللي كيسافر، كاين اللي كيدير افلام، كاين اللي كيدير sport، كاين اللي كيدير بزاف د الحوايج. الا جينا نشوفوا هاد 10 سنين اللي داز، غنلقاو باللي ان الحياة ديالنا كبشر على هاد الكره الارضية السعيدة تبدلات. دابا ولينا عايشين في واحد العالم اللي كامل connecté بفضل الانترنت. هاد النهار راكم كتسمعوا هاد البودكاست اللي يمكن شحال هادي ما كانش غادي تقدروا تسمعوه، حيت كان خاصني يكون عندي ديبلوم، يعني خاصني نقرا، كان خاصني ندخل نشد شي poste في الراديو، نحصل capage 10 سنين، ومن بعد شوف الا قدرنا نديرو شي برنامج صغير كيدوز مع 2 د الليل. اما دابا اي واحد يقد يدير بودكاست، انت ولا انت اللي كتسمعيني دابا خرج غتقد دير بودكاست ديالك، وحتى انت يتبعوك الناس ويسمعوك ويتبعوا الافكار ديالك. بغيتي دير افلام، سير هز كاميرا ودير افلام. البيبان تحلوا ولاو واسعين بزاف، وانترنت عطات الفرصة لاي واحد فينا باش انه يبدل حياته ويعيش ويدير داكشي اللي كيبغي. اصدقائي صديقاتي، ما تخيلوش الزهر اللي عندنا حيت عايشين في هاد الوقيته هاد، واخا المشاكل كاع داكشي اللي واقع والكوارث اللي تسبب بها الانسان للطبيعة لراسو، كنلقاو بلي هاد الوقيته اللي عايشين فيها راه ميسرة، واكثريه الناس اللي عايشين في دول فحال المغرب فين انترنت عتقات بزاف ديال الناس، يعني عطاتهم فرصة باش انهم يعبروا على راسهم ويلقاو بديل للحياة الكلاسيكية ديال قرا، خد ديبلوم، تزوج، شري دار وموت. انترنت عطاتنا الفرصة اننا نوصلوا واخا ما يكون عندنا حتى ديبلوم، يكتفي ان تكون عندنا واحد شوية د المعرفة وبزاف د ال motivation. الحلقة ديال هذا النهار غادي نهضروا على هذا ال plan، واكثريه ال plan ديال اليوتيوب. وباش نهضروا على هذا الموضوع هذا ما لقيت ما احسن من انني نعرض على الصديق ديالنا انس الاسماعيلي، اللي هو واحد الصديق مبدع وعنده واحد القصة في شكل مع اليوتيوب، حيت اليوتيوب بدل ليه حياته. هذا النهار غادي نهضروا على كيفاش وعلاش خاصك مور هذا البودكاست تمشي تجري تحل ال chaîne ديالك ديال اليوتيوب وتبدا تبدع فيها وتحرق راسك فيها باش توصل، وباش انك تعاوننا نطلعوا ال niveau ديال créativité في المغرب. السلام عليكم خويا انس، ومرحبا بك في الهضرة في العامر. وانا فرحان بزاف حيت هاد النهار غادي تهضر معنا في العامر. اول حاجة بغيت نسولك هي علاش اليوتيوب؟ كاين بزاف ديال الطرق باش نقدر زعما نقول علاش يوتيوب بالضبط، لان كاين داك المسالة ديال انك تشوف ال idols ديالك، داك الناس اللي تعلمتي منهم ولا داك الناس اللي عطاوك داك الجهد باش انك دير داكشي اللي كتبغي، كلهم شتيهم من يوتيوب. donc انت بلا ما تحس كتبغي انك تقلد ولا انك تدير حتى انت وتعطي لهذا العالم كيف ما داك الناس عطاوك. فكاين هذه الفكرة، وكاينه فكرة واحدة اخرى ديال ان يوتيوب هو تلفازه ديمقراطية، يعني واحد البلاصة اللي ما بقاش فيها داك les contraintes ديال التلفازه، داك المشاكل ديال التلفازه ديال انه ما يمكنلكش تبارطاجي واحد الحاجة، ما يمكنلكش تدير واحد الحاجة حتى كدوز على واحد ال processus، واحد المراحل كثيرة عاد كتوصل لل public ديالك اللي باغي توصل له. alors que يوتيوب مثلا ولا les réseaux sociaux en général، عندك انت بينك وبين الناس اللي باغي تهضر معاهم وباغي توصل لهم داكشي اللي باغي تقول، ما بيناتكم 10 دراهم ديال ال recharge، فهمتي، ولا واحد شوية ديال الانترنت اللي هي غادي توصل داك ال message ديالك ديال داك الناس هذوك. et donc يوتيوب هذه هي la force ديالو، هذه هي القوة ديالو، هي ان واحد ال community فيه اللي كتعطي بزاف لهذا العالم، وبزاف الناس الحياة ديالهم كتبدل à travers هذا يوتيوب هذا، وحتى بزاف الناس اللي كانوا يمكن عندهم باغيين بزاف الحوايج يقولوهم وبزاف الحوايج يعبروا عليهم، ما كانوش كيلقاو des plateformes فين يقدروا يديروا داكشي حتى جا justement يوتيوب و les réseaux sociaux معاهم. يعني ما يمكنلكش تعرف شنو هما الحوايج اللي يمكن لهم يبدلوا الحياة ديال الانسان. شي مرات كتقدر تكون غير حاجة بسيطة اللي كتشوفها وبق الحياة ديالك هي تبدلات. donc ما كتقدرش، فهمتي، الا خليتي واحد l'information عندك وخليتي واحد الفكرة ايجابية عندك وما بارطاجيتيهاش مع الناس، فتقدر هذاك البخل ديالك يخلي ان واحد الانسان كان ممكن يسمعها في واحد الظروف، واحد الظرفية معينة اللي تخلي ان حياته تبدل ما احسن. وكنظن في المغرب الصراحة محتاجين لهاد les messages بحال هكا، هاد المحتوى اللي كيعطي واحد البصيص ديال الامل للناس، واحد البصيص ديال. ديال l'énergie positive. انا متفق معك 200% على واحد الحاجة قلتيها ديال انها يوتيوب ولات واحد ال plateforme، يعني تلفازه ديمقراطيه، يعني كل شيء انه ولات عندنا واحد الصوت. يعني شحال هذه الا بغيتي تدوز في التلفازه او لا بغيتي تسمع الصوت ديالك، خاصك تكون ولد فنان، او خاصك تكون كتعرف شي حاجه، او لا خاصك تكون درتي شي انجاز عظيم جدا. اما هنا تقد تكري ال chaîne ديالك ويوليو عندك الناس كيتبعوك. علاش؟ حيت كيعجبهم داكشي اللي كتبغي. المغرب ما فيهش غير الفضائح، او لا المغرب ما فيهش غير الجمال واتاي وكسكسو. المغرب فيه بزاف ديال المغرب فيه بزاف ديال الحوايج، وعندنا بزاف ديال الناس اللي وراونا واللي بينوا لنا بان الشباب المغربي عنده ما يعطي وعنده ما يفيد العالم، ماشي غير لبلادو، العالم كامل. وان المشكل اللي كاين اللي كيتلاقاو بزاف ديال الناس هو انه يوتيوب دابا في المغرب صعيب انك تدخل تبني عليه حياتك، يعني مازال ما واصلينش العاقه، مازال ما دخلتش بزاف من اليوتيوب. يعني انت كيفاش كدير انك باش تعيش وتصاوب فيديوهات واني في نفس الوقت تعيش؟ هو واحد من النصائح اللي كنت كنشوفو من كاع زعما اللي كي inspirيوني الا بغينا نقولوا بهذه الطريقة هذه، هو ان كاين شي contenu خص اول حاجة تكون عنده في بالو هو ان ما خصوش اول حاجة يدير منها هو يدخل منه الفلوس، خاصو يكري ال contenu لان باغي يخرج حوايج، باغي ان الصوت ديالو عنده واحد ال message باغي يوصلو لهذا العالم. فالمسالة ديال الفلوس كتجي ثانوية في الاخر. علاش؟ ماشي لان داكشي عالم بلاطوني نعيشوا بلا فلوس والفلوس ماشي مهمة، بالعكس الفلوس هي la base ديال الانسان باش يقدر انه يخرج من داك ال mode survival، داك ال mode ديال يلاه مقاتل مع الحياة وكيما كيخليش داكشي يفكر في حوايج واحدة اخرى. بالعكس الفلوس مهمة، كتخليه انه يخرج من داك ال mode هذاك ويمشي لل mode ديال انني مرتاح ماديا مزيان، نقدر نفكر انني نخرج حويجات واحدة اخرين وانني نزيد بحياتي للقدام. فاذا الفلوس بالعكس مهمة بزاف. غير هو المسالة ديال اليوتيوب هو انك خصك الا فكرتي فيه ك source ديال الفلوس من الاول، ما كنظنش ان تقدر دير فيه حتى حاجة، لان اصلا يوتيوب صعيب انك ت percer فيه وانك دير فيه الفلوس في البلدان اللي فين كاين عندهم ال CPM والمسائل كاملة، ديك المسائل ديال ال monétisation عندهم زوينة. لا عساك في بلدان اللي فين ما عندناش هاد المسائل هادو بحال هكا. ف en fait المداخيل ديال يوتيوب ماشي forcément الا جينا نهضروا مثلا غير على المسائل الربح اللي يمكن لك ت générerيه من يوتيوب، راه ماشي غير من الفلوس اللي تدخل منهم directement، يعني داك ال ads اللي كيدخلوا من يوتيوب بوحدهم. ما يمكن لا تكون حتى غير ان شي واحد شافك وداك الواحد عنده شي projet اللي باغي يديرو واللي كيشبه لداكشي اللي كدير وغادي يعيط لك انك تخدم معاه. يمكن لا تكون غير ان شي شركة عجبها داك ال message اللي كتقولو، وداك ال message هذاك جا مع داك مع l'éthique ديالها، مع داك ال philosophie ديالك الشركة، وقالت لك مجموعين باش تخرجوا واحد ال contenu مجموعين. يقدر يكون غير le fait ان عند ال audience كبيرة اللي كتخلي ان بزاف الناس يبغيو يبانوا عندك et cetera. يوتيوب هو واحد البلاصة فين الناس كيتبعوا ناس، ماشي بحال مثلا في التلفازه كتشعل التلفازه كتلقى داكشي اللي م programmé من عند الناس وكيتصيفط لك تما وصافي وكت accepterيه وصافي، ما عندكش الاختيار بزاف. Par contre مثلا في يوتيوب c'est انت بالارادة ديالك كتدخل وكيعجبك واحد الانسان وكيعجبك داك ال message اللي كيقول وكت abonna معاه وكتبقى كتبعو. Et donc en fait ال principe ديال يوتيوب هو ان خص الانسان يشوف راسو داكشي اللي كيديرو تما. اول حاجة خصها تكون عنده واحد l'intention اللي هي واحد الغرض من انه يحط داكشي، يكون عنده غرض اللي هو شخصي اولا، يعني هو عنده علاقة بانك انت داكشي اللي باغي تقولو توصلو للناس. اول حاجة قبل ما تفكر من المداخيل تقدر تفكر بزاف د الحوايج واحد اخرين. ال message هذاك متناسق معاك وكتشوف راسك من دابا 5 سنين، من دابا 10 سنين تقدر تكون كتقول نفس ال message وما تبدلوش، يعني جاي معاك انت بحالك بحالهم، ماشي واحد الحاجة اللي كتشوف راسك غادي ديرها غير واحد الفترة مؤقتة باش تدخل شوية الفلوس ومن بعد بسلامه. ولكن الا كنتي بديتي بواحد الرجل اللي هي اصلا ما زطماش مزيان، اللي هي داك اللعيبة ديال انا غير باغي ندير شي plan خفيف ظريف وكذا وهذا باش ندخل شوية ديال les vues وندخل شوية ديال الفلوس، ف généralement يوتيوب ما كيزاجيش بهذه الطريقة. شفت هذا ال plan هذا مهم بزاف اننا نشرحوا بان راك يوتيوب راه هي plateforme، يعني انك الا بغيتي توصل فيها او لا، وهذا كينطبق على ماشي غير يوتيوب، على اي حاجة، اي projet كان عندك في حياتك، راه ما يمكنلكش انك توصل زعما تحلم بداك الشيء هذا النهار وغدا توصل. انا كنقارن هذا الشيء بحال الا زرعتي شي شجرة، راه خاصك تسقيها وتسقيها وتسقيها، وشي نهار فهمتيني عوام وعوام وعوام عاد تاكل ديك الفاكهة ديالها. يعني ما راه ماشي كتغرسها هاد النهار وفي العشية كتمشي تقصي التفاح، ما كدوش بحال هكا. ال plan اللي زوين انا واللي شفت انا عندك في la chaîne ديالك وفي ال contenu ديالك، هو ان عندك la chaîne يلاه باديه، يعني يلاه مازال ما جمعتيش بزاف ديال الناس، يعني مازال ما عندكش chaîne اللي معروفة في المغرب كامل وداكشي كامل. واني هذا ماشي مشكل. الواعر اللي في التجربة هو انك كيفاش كدير وانت كنتي كتشرحو في les vidéos ديالك، هي ان عندك واحد العوائق اللي ما كيخليوكش انك تبوستي كل 15 يوم. انا بغيتك تهضر لي على هذا ال plan، يعني انك يوتيوب ما كتجيبش العاقه، يعني خاصك تمشي تقلب على العاقه في بلاصة اخرى اللي غادي تامن لك الحياة ديالك باش انك تقد تكريي. كيفاش كتعيش انت هاد التجربة هذه؟ en fait انا عندي واحد القصة اللي هي شوية غريبة، اللي هي عندها علاقة بان يوتيوب هو اللي باش عايش تقريبا. وانا نفسر علاش. لان en fait شنو كان وقع في الاخر ديال 2011، كنت بديت الفوتو وكنت بديت كنتعلمها، وكنت بديت كنتعلم bien sûr. فين غادي يبدا الانسان يتعلم؟ في يوتيوب. donc justement بديت في يوتيوب كنتعلم وداك الشيء، وكان تحت واحد les chaînes ديال الناس اللي كيديروا واحد الحوايج بواحد الطريقة اللي هي ترفيهية وانت كتعلم en même temps. donc غادي نسيتي la chaîne سميتها Film Riot، ما عرفتش عرفتيهم، ولكن Film Riot هما واحد الناس اللي كون نلقاهم دابا نقول لهم انت استاذ، كاد الاستاذ ان يكون رسولا، فهمتي؟ ديك اللعيبة ديال السيطان راهم ما يمكنش شحال عطوني واحد ال boost ديال l'énergie ديال شحال ديال الاحلام اللي تخيلتهم ملي كنت كنشوفهم هما كيديروا داكشي. et donc الفكرة ديالي شنو هي؟ كانت واحد الوقيته قلت عرفتي شنو، غادي ندير des tutos في انترنت في يوتيوب ديال la photo بالطريقة اللي كنفهم انا داك الساعة. راه مازال ما كنفهمش زعما techniquement مزيان، يعني كنفهم داكشي اللي كنفهمو داك الساعة وصافي، ولكن مازال ما عنديش expérience professionnelle اللي غادي نزيد وغادي تعاون لي داك les connaissances اللي كانوا عندي de base، يعني داك المعلومات اللي كانوا عندي اللي هي بسيطة وغير بدائية، وما كانش عندي expérience professionnelle اللي غادي بحال نقول لك نتيستي بها داك المعلومات ديالي. فكنت غير واحد الانسان amateur اللي كيعجبو يهضر، فهمتي، وكيعجبو يقري en même temps. لقيت برا داك الموديل ديال Film Riot عجبني، ما كرهتش ندير بحالو. فلونسيت واحد ال projet سميتو نتعلمو جميع، وداك ال projet ديال نتعلمو جميع درت فيه يمكن شي 4 ديال الحلقات ولا 5. ولكن شنو وقع هو ان من الحلقة الاولى الحلقة الثانية من موراها خديت واحد السمعة في انترنت ديال ان هو داك الانسان اللي تيفهم في التصوير، فهمتيني؟ يعني اي واحد اللي يفكر في التصوير غادي يمشي يسول انس لانه هو اللي عنده la chaîne في يوتيوب. اذا ف هذاك الشيء هو اللي خلاني انني نفكر، حيت كيجيوك الناس كيقولوا لك اجي ودير هادي دير هادي دير هادي، قلت مع راسي tiens هادشي هذا ممكن يكون خدمة، ممكن يكون full time job. فهذاك الشيء هذاك هو اللي خلاني انني نقول يمكن ندير هادشي full time job، يمكن انني نخرج من القراية اللي كنت فيها. bon كملت ومن بعد موراها خرجت وندير هادشي full time job ونلونسي راسي في la photo في la vidéo. bien sûr مور ما زدت قريت وتعلمت، لان اصلا هذا ال domaine هذا بحر بحالو بحال اي domaine في العالم، donc ما يمكنلكش تعرف les limites ديالو حتى كتبقى تقيس فيه وتخدم فيه اكثر، عاد كتعرف vraiment فين هو les limites ديالو. فاذا une fois بديت كان بداو كيجيوني داك les demandes، الناس كيسولوك كيقولوا لك هادي واش ممكن تصورنا هادي واش ممكن دير هادي، وهادشي كامل جاي من داك la chaîne يوتيوب اللي درت فيها واحد les vidéos بسيطين وهذا. فمن داك الساعة انا مازال خدام full time job بداكشي اللي داك الساعة بدا لي، فهمتي؟ يعني الا جينا نشوفوها تقريبا راني خدام بسبب داكشي اللي درتو في واحد النهار في يوتيوب، فهمتي؟ الا جينا نشوفوها بواحد الطريقة. فاذا ها هو يوتيوب جاب لي الخدمة واحد الخدمة اللي دابا انا voilà خدام فيها و full time job فيها. donc سالينا من هاد la partie هادي. la partie الاخرى كيف قلت لك انا ما كنشوفش داكشي اللي كنديرو في يوتيوب بحال واحد المدخول ديال الفلوس في هاد الساعة، كنشوف بحال واحد البلاصة اللي فين كنعبر فيها على راسي. اذا شنو كندير باش نخدم؟ c'est simplement كنخدم. اسمح لي على هاد، اسمح لي على هاد التشيزيناس، اسمح لي على المسالة، ولكن voilà. donc الخدمة ديالي في ال time job ديالي هو filmmaker photographe. donc. في ذاك la période ديال نتعلموا جميع، يعني كنت درت داك la chaîne، كنت واحد الصديق ديالي كان داك الساعة ما كانش الصديق ديالي، mais كان واحد الولد اللي كان كيدخل ودائما كيدير لي كيعطيني ال good vibes، يعني ديما كيدخل كيقول لي خي انس هادشي واعر، continue، on en a besoin في المغرب، لعيبات بحال هكا. هذاك الدري كان كيصيفط لي لعيبات اللي كيديرهم وكيعجبني داك ال contenu اللي كيدير. كنقول له خويا انت راه كتصور احسن مني، انا فيا الهضرة فيا ال blabla، فهمتي، انت راه واعر اصاحبي. وواحد النهار فاش بديت كنخدم شوية اكثر ومسائل، اول حاجة جاتني للبال هي نقول داك السيد، نقول له اجي نقول لك اخي مهدي، سميتو مهدي، قالي قلت له اخي مهدي انا راه vraiment غادي نتلونسا في هادشي 100%، اش بالك نديرو شي حاجة انا وياك؟ مع فهمتي الدري اللي ما عمري تلاقيتو حتى face من غير واحد المرة وحده، غير دوزه، غير الطيارة هكا دايزه، mais داز بيناتنا ال courant. et قلت له اخي مهدي اش بالك؟ قال لي عرفتي شنو، طحن طحن. حنا ديك الساعة ما عارفين شنو غادي نديرو، المهم غادي نديرو plan، المهم غادي نديرو شي حاجة، غادي نديرو شي petite boîte de prod، شي حاجة غادي نديروها، المهم نبداو نخدمو. من الاخر فيما تجينا خدمة نقولوا اجي مرحبا يلا نخدموها. et حد الان هذاك هو ال partenaire ديالي في le crime كما كيقولوا، مهدي، واحد السيد اللي عرفتو في الوقيته ديال نتعلموا جميع. et donc ملي كنشوف ها هو يوتيوب راه تقريبا catalyseur ديال شنو كنعيشوا دابا، يعني بسبب داك الفكرة ديال انني نط واحد النهار وقلت اجي نلونسي واحد الفيديوهات في انترنت، الا تفرجتي فيهم دابا تقدر اخي نبيل تخرج من l'écran تعطيني شي بوليه نيشان الوجه وترجع. لا حاشا حاشا، فوقتهم كانوا حليلوين، فهمتي، داكشي هكا mignon، فهمتي، فوقتهم كانوا المهم ça va. mais بسبب واحد الحاجة اللي كنت فكرت ثاني نديرها في داك الوقيته، انا دابا خدام justement واحد le métier اللي ما كانش ممكن يطيح لي في بالي كون ما لونسيتش واحد الفيديو في انترنت واحد النهار. هاد التجربة ديال اليوتيوب انا متفق معاك كما قلت لكم من الاول 200%، حيت انا وقع لي واحد ال plan بحال هكا. قبل انا كنت جيت لفرنسا باش انني نكمل licence في السينما، حيت انا كنت كندير السينما، كنت كندير افلام، وجيت نكمل. واحد الوقيته كنت درت واحد الفيلم هو الاول ديالي تقريبا في اليوتيوب ديال في واحد ال voyage اللي كنت درتو في ايسلند، وهذاك الفيلم دار بزاف في العالم كامل، شافوه بزاف الناس. وكانت شي شهر قبل ما نمشي نسافر، وهو يوصلني واحد ال mail من عند واحد الناس اللي انا كنت بحال دابا شي 6 سنين هذيك كنت كنتفرج فيهم، وكانوا فهمتيني كان الحلم ديالي انني نتلاقى معاهم ولا غير نقيسهم. هما واحد الناس كيديروا واحد l'émission في فرانس 5 سميتها Nu et culottés، وهادوك شافوا الفيديو ديالي، صيفطوا لي واحد ال mail قالوا لي عجبنا داكشي اللي كدير، وراه واحد فينا كيوجد واحد العمل، واحد الشريط طويل كما كنقولوا باللغة العربية الفصحى، long métrage، وما كرهش انك تخدم معاه. قلت لهم OK ça marche. دازت شهر وصلت لفرنسا، كانت عندي النمرة ديال التليفون، قال لي غير توصل اعطيني النمرة ديالك. عيط لي قال لي الو، قال لي فين راك؟ قلت له كذا، قال لي جا عندي، كنت عندك الساعة في باري. وصلت جاب لي les contrats ويسني معايا contrat ديال chef opérateur في ال long métrage ديالو. بقيت كنشوف بحال هكا، فاش ضربت على راسي قلت هادشي كامل. تلاقيت مع واحد صاحبنا اللي كنت كنحلم انني غير نقيسو، صدق دابا ولا عشيري، وليت كنصور معاه وكنسافر معاه وعندي بزاف ديال les projets معاه. وبقيت كنشوف كنقول ويلي هادشي بدا غير من فيديو ديال كدا في يوتيوب. يعني فتح ليا واحد البيبان كبار بزاف اللي دابا انا كنصوب اشهارات ولا كندير فيلم ولا راني عايش وباقي في فرنسا على ظهر داك الفيديو اللي كنت درت، اللي فهمتيني اللي زعما ما كنتش كنتظر منه حتى لعبه. اللي بغيت نهضر عليه هو ان ها انت كتعاود لهادشي كامل زوين وواعر بزاف، ويعني كاين بزاف ديال l'inspiration. غنوصلوا لواحد اللقطة ديال انك قلتي بديتي une boîte de production، يعني انت من انك بديتي يوتيوب بديتي une boîte de production. بغيتك تعاود ليا وتشرح ليا اكثر وتعطيني بزاف ديال les détails، حيت كاين بزاف ديال الناس اللي كيسمعونا دابا واللي يمكن غادي يقدروا يتبعوا هاد الطريق، يقولوا و plan يعني انا بغيت ندير فيديوهات نقد انا ندير شي boîte de production. يعني شنو هي ديك الطريق اللي دوزتي منها وشنو هما الصعوبات وكيفاش عشتي هادشي كامل؟ شحال هادي كان الا بغيتي كدير du contenu اللي هو نقولوا فهمتي عجبنيش بزاف هاد le terme cinématique، يكون عندك زباب الفلوس فهمتي، او لا كنتي خصك تكون خدام في une boîte de prod باش تقدر تاكسيدي داك ال matériel اللي هو high. مع la révolution ديال 5D Mark 2 les appareils اللي يمكن لهم يديروا. quality مهيبه، رجعوا accessible، يمكن بنادم ما يخدم غير شي شوية ويجيبهم. فمع هاد les deux révolutions هادو بجوج اللي وقع، وزيد عليها حتى الحاجة الثالثة، هو ان ال révolution ديال ال digital، اللي هي ان le contenu، ان les vidéos ما بقاوش limitées في التلفازه وفي les écrans كبار ديال التيرانات ولا ديال داكشي اللي فين الزبابل الفلوس كيتخسروا فيهم. Non، رجعوا الشركات كيهتموا حتى هما انهم يديروا ال publicité ديالهم في les réseaux sociaux، يعني غير في فيسبوك ولا غير في انستغرام ولا غير في يوتيوب، لان le nombre الناس اللي كيتفرج في داكشي يضاهي ال nombre الناس اللي كيتفرجوا في التلفازه. ولكن شحال غيخسروا الفلوس باش يديروا une publicité مثلا في فيسبوك ماشي هو نفس الفلوس اللي غيخسروهم في ال publicité في التلفازه، فهمتي؟ فاذا هاد les trois révolutions هادو مطلقين خلاو ان واحد النوع ديال les boîtes production يبانوا، اللي هما des boîtes production صغارين après داكشي نسبي، ولكن صغار معناتها انهم بواحد l'équipement هو بسيط كيمكن لهم يبداو يشدوا des événements، يدير لك after movie، يدير لك un petit documentaire، يدير لك شي institutionnel صغير، يدير لك événement صغير يدير له la couverture، وهي ماشية وهي ماشيه. فهاد les trois révolutions من الاخر عطاو فتحوا الباب لاي واحد كيبغي انه يتلونسا في هاد ال domaine يتلونسا فيه. Après بدا الانسان كيبدا يكبر، كيبدا في الاول ب des événements صغيورين، بعد موراها كيبدا يشد événement كبير، من بعد موراها هو ماشي هو ماشي. ولكن الفكرة زعما الفكرة الاساسية ديال هذا الشيء هذا اللي بغيت نقول هو ان ما بقاش صعيبه انك دير une boîte de production ديالك صغيره، فهمتي؟ حنا المهم حنا la boîte ديالنا سميتها une boîte de production digitale، donc كنكريو ال contenu، كنعاونوا باش ان الناس اللي باغيين يصوبوا ال contenu في انترنت انهم يصوبوه. Donc حنا في داك الواجهة ما بين داك la boîte com اللي كيفكروا في ال contenu وما بين ال client اللي هو مثلا شركة ولا événement ولا ما الى ذلك، وحنا ما بيناتهم حنا اللي كنحققوا داكشي اللي la boîte com كت proposer على الشركة وحنا كنحققوا. Donc en gros هادشي. نتوما ابطال ال digital. Voilà، هذه واعره الصراحه، غادي نديروها في ديال ال site، هذه واعرة الصاد. Donc voilà، donc هذا en gros هو هذا. Après الحاجة الثانية اللي بغيت نهضر عليها هو ان حنا جينا كيف قلت لك الحاجة اللي درناها واللي خلاتنا يمكن نتعطلوا فيها بزاف ولا ما نكبروش بسرعة في داكشي اللي كنديروه في ال business ديالنا، نتعطلوا فيه وما نكبروش فيه بطريقة سريعه، هو اننا جينا من zéro expérience، جينا من معرفه، جينا من واحد المعرفة اللي هي théorique، داكشي قارية في الورقة والستيلو، وكل شيء كيعرف اللي قرا في اي formation في العالم كيعرف بان اللي قريتيه بالورقة والستيلو لا يعادل داكشي اللي كاين في الواقع في الخدمه. لان يعني في الخدمة كاين بزاف د الحوايج كيتزادوا، بزاف ديال paramètres كيتزادوا، بزاف ديال اللي حنا نقول لك واحد les compétences اللي خص الانسان يخدم عليهم باش انه يقدر يخدم اصلا، اللي ما عندهمش علاقة كاع اصلا بالتصوير وما عندهم علاقة بال côté technique ديال التصوير. ف هادشي هذا صراحة هو اللي حنا تقلنا شي شويه، لاننا بدينا من والو، من littéralement من والو، zéro والو، يعني بواحد الارادة وصافي. الحاجة اللي تعلمنا مع الوقت هو ان كاين بزاف د الحوايج اللي كتعلمهم، وكيف ما كيقولوا ب l'anglais we did learn the hard way، داك اللعيبة تعلمناها في وسط ال terrain، ماشي تعلمناها وبحيث شفناها في شي واحد في شي بلاصة ولا كنا في شي boîte مثلا خدمنا déjà فيها وتعلمنا منهم les techniques ومن بعد مشينا كنديروا من راسنا. لا، بدينا كنتعلموا داك الشيء بشوية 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 بشويه. ففي هذا ال côté هذا نقدر ننصح ان الا بغى الانسان يدير شي حاجة في هذا الاطار هذا، من الاحسن كنظن انه يبدا واحد التجربة وانا ياخذ واحد l'expérience باش يهاكي شوية ال système، باش يربح شوية داك السنوات، باش ما يضيعش بزاف ديال السنوات كيعاود des erreurs ولا كيدير واحد الاخطاء، باش une fois يبغي يدير شي حاجة ديالو مثلا يلقى برا عنده واحد la base مزيانه باش يتلونسا منها. Et donc داك الوقت الاخر اللي كيضيعو باش انه يطور ال business ديالو، ماشي باش ال business ديالو يبدا يتخبط. فحنا في le cas ديالنا دوزنا بزاف د الوقت كنتخبطوا لان ما كناش. ومازال كنتخبطوا اصلا، لان c'est normal، داكشي سميتو الحياه. الحياة ما كترخيكش اخي نبيل حتى كترخيك. Mais voilà، mais داخله في le risque اللي كتاخذ ملي كدير شي حاجة راسك، داخل فيها le risque ديال انك غادي تسخسخ وغادي يوقعوا لك les moments فين تكون طايح، وغادي يوقعوا des moments فين كتكون ما عندكش باش تخلص الكرا ديالك وعندك مزيار. وعاوتاني كيكون des moments فين كتكون فرحان لان واحد الناس ثاقوا فيك وعطاوك واحد la somme، كيف قلتي انت قبيل، واحد la somme اللي هي intéressante، وقالوا لك اجي خدم معنا، وكتبقى تقول واو، زعما متاكد، انا زعما متاكد ديك اللعيبة ديال c'est comme ça. Mais زعما le cœur ديال ال message هو ان زعما de préférence الانسان انه يتفورما مزيان، vraiment يتفورما مزيان في le côté technique، ما يخلي والو، فهمتي؟ دابا كلشي كاين في انترنت، ما كاينش العذر. يتفورما مزيان، après يدير شي يمكن شي stage، شي عام ديال الخدمة في شي بلاصه، عامين، ياخذ داكشي اللي باغي يعرفو كامل. الا صلح له وإلا ما صلحلوش يتلونسا، ولكن يكون عنده الصبر، فهمتي؟ عنده vraiment الصبر، ما يكونش يعني عنده داك بحال اللي هضرنا قبيلة على يوتيوب، ان منين تلونسا فهادشي ما يكونش عنده الربح هو الاساس، mais يكون عنده داك الشيء يدير في بالو غادي يخدم له من بعد ماشي دابا. خصو يكون عنده داك le rythme ثقيل في الحياة ديالو، يعرف بان راه ماشي دابا غادي تزرب وغادي دير وغادي تفعل وغادي تخرج وغادي تسارى وغتطب الفلوس. Non، داكشي هذاك خص vraiment الانسان يتعلم éviter شويه، لان عندك la patience، فهمتي؟ ديك اللعيبة ديال هانيه، واخا وقع هادشي دابا هانيه، غادي نبقى غادي نصبر وغادي ندوزو غنتعلم منه وغادي نزيد لقدام، ماشي داك اللعيبة ديال وصافي هادشي انا ما مسلكنيش، غادي نقلب وندير حاجة واحدة اخرى. لان في الاغلبية ديال الاحيان ملي كدير هكاك صافي راك فشلتي، يعني صافي لحتي يديك وفشلتي. Après الا كان الانسان ما قاتلو، يعني كيف ما كيحاول ما كتصدقش، فيما كيحاول ما كتصدقش، فمن الاحسن الانسان يبدل. ولكن en gros هذا زعما هادو هما داك les leçons، داك الدروس ديال الحياة اللي تعلمتهم من هاد التجربة البسيطة اللي عندي في هاد ال domaine هذا، هو ان الانسان خصو يصبر بزاف، وإلا كان عنده طريقه باش انه يتفورما، باش انه ماشي يتفورما زعما يفورمي راسو، ولكن باش انه يدير une formation professionnelle، يعني انه يخدم في هذا الشيء هذا بواحد المده، يتعلم شي حوايج باش من بعد من يلونسي راسو غادي يتلونسا بواحد la base زوينه. لا كان احسن. ما كانش صلاح له يدير هذا الشيء، يبدا تلونسا، يكون كيبغي هذا الشيء، يكون كيعرف بان هذا الشيء راه ما فيهش بزاف ديال الفلوس surtout في الاول، بان راه داك الشيء بحال الجبل، فهمتي؟ فيه des moments كيطلع مزيان اللاقه شوية والو اخي نبيل. بحال تشيرسي كتقمر القمر، مرة راك واكل، راك شارب عصير panaché وكذا، مرة ما فاطر باتاي. اتاي شوف تشوف. مرة راك صايم. صايم، فهمتي؟ Voilà. العز اخي انس، بغيتك غير دابا هضرنا على كيفاش ان اليوتيوب، ان la chaîne ديالك كيفاش تقادها، كيفاش شنو هو l'éthique اللي خاص يكون تابع ديك la chaîne ديالك. يعني هضرتينا على التجربة ديالك ديال انك كيفاش من يوتيوب قديتي انك تدبر على راسك بالعربية تاعرابت، وانك تكري une carrière اللي هي مبنية على يوتيوب. Mais راك فهمتيني، ما يعني فاش كندخلوا la chaîne ديالك ديال اليوتيوب راه كما قلتي كاين اربعة ديال les فيديوهات في la chaîne جديده، ما كاينش بزاف. يعني راك عايش، عندك واحد المدخول اللي مدخلو من اليوتيوب، ودابا راك كتبني واحد la carrière اللي غتكون بحال قلتي le plaisir ديال le partage، يعني انك تشارك مع الناس داكشي اللي عرفتي، داكشي اللي تعلمتيه. بغيت انك تقول لي واحد الحاجة اللي كنسول ديما الناس، كنقول لهم شنو كدير باش انك توصل للاحلام ديالك؟ شنو كدير باش انك توصل للاحلام ديالك؟ فاذا بغيتي جواب فلسفي، يعني جواب alors en fait اللي بغيتي. اللي بغيتي. كنشري كلشي، كنشري كلشي. صافي كلشي، يعطيني كلشي. دابا واحد المسالة هو انك الاحلام c'est واحد الحاجة اللي كتكبر مع الانسان. هو من الاحسن، انا كنامن بواحد القضيه، هو ان الاحلام ديال الانسان خصهم يكبروا معاه، خصهم يتبدلوا معاه، وخصهم يكونوا احلام اللي flexibles، ماشي احلام اللي هما fixes. لان الحياة عادي، الحياة ماشي واحد الحاجة اللي يمكن تكونتروليها 100%، et donc ما يمكنلكش تكونترولي 100% داكشي اللي غادي تخرجو من داك les efforts ديالك. بحال دابا حطيتي واحد les efforts ديالك في واحد الحاجه. داكشي اللي غادي يرجع لك من les efforts اللي حطيتيه ما مضمونش، فهمتي؟ ماشي شي حاجة اللي صافي ندير هذه غادي تجيني هذه، لا ما كاينش هادشي هذا. ف l'avantage هو ان خاص يكونوا عند الانسان احلام اللي هما flexibles، اللي هما عندهم حتى هما عندهم الجبل ديالهم وعندهم الحدوره الهضبه ديالهم. donc عندهم الجبل الفوق، هذاك الحاجة اللي باغي نوصل لها الفوق، mais عندي واحد الحويجات صغيورين باغي نوصل لهم دابا. والانسان كيكبر وهما حتى الاحلام ديالو كيتبدلوا، لان شحال من مرة الانسان كيكون غير في واحد l'adolescence ديالو ولا في واحد الوقيته ديال العمر ديالو كيتحلوا له عينيه على واحد الحاجة، واحد شوية كيلقى راسو يمكن ماشي داكشي اللي باغي يدير وباغي يدير حاجة واحدة اخرى، ومن بعد كيبدل الوجهة ديالو لذاك الحاجة وهي ماشية. l'essentiel هو ان ملي يكون عندك واحد الحاجة ما بين عينيك تدير جهدك باش توصل لها certainement، لان غير هو الانسان خص كيف ما كيقولوا خص الانسان يعرف when to call it a day، يعني خص تعرف وقتاش تقول برا هادي يمكن ماشي دابا، ماشي يمكن كاع never، ولكن يمكن دابا ماشي دابا، انت حتى من بعد حتى يمكن يتوفروا لي ظروف واحد اخرين. لان ال problème ديال انك ملي كدير حدا عينيك واحد الحلم وكتبغي توصل له coûte que coûte، هو يمكن داك ال frustration، داك المسائل، داك شنو كيقولوا لا خي نبيل عاون الانزعاج، la frustration، ما عرفتش الانزعاج هي داك التوتر، oui داك التوتر، داك عندي le terme فمي وما بغاش يخرج. قول له يخرج اخويا، راس نص ساعة وحنا كنتسناو. ما بغاش اخويا صافي بلاش. mais en fait داك justement داك la frustration اللي تجي الانسان مني ما كيقدرش يوصل لواحد الحاجة، ومني كيحس براسو برا داك الحاجة اللي كان شحال هو باغيها ما وصلهاش. فالانسان خصو يكون flexible شوية، يعني يكون كيضرب هكا عاوتاني من بعد يمشي هكا. alors غنرجع مثلا l'expérience ديالي الصغيرة اللي هي انا كنت باغي ندير واحد الحاجة في حياتي، داك الحاجة ما صدقاتش هي اللي غادي ندير، فهمتي؟ donc طحت في حاجة واحدة اخرى، وداك الحاجة داتني في حاجة واحدة اخرى، وداك الحاجة داتني في حاجة واحدة اخرى، حتى واحد النهار لقيت راسي كيف قلت لك غادي ندير هاد la chaîne، وغادي داك la chaîne تجيب لي واحد ال carrière اللي هي انا فيها دابا. غير واحد la carrière اللي انا كندير دابا كنت مخيلها بطريقة complètement différente. هادشي اللي كنديرو دابا يمكن هاد الخدامي اللي تنديرهم دابا ما عمري كنت كنقول مع راسي غادي نديرهم. كانوا عندي احلام زعما كبيرة، كنت كنقول لا هادشي هذا دير after movie ديال événement، لا ماشي non، داكشي شوية élitiste، فهمتي؟ شوية نقول لك الفوق بزاف، فهمتي؟ Non غادي نديرو حنا افلام، نديرو كذا نديرو كذا، مزيان. ما كنقولش برا داك الحلم سمحت فيه، ولكن لقيت خصني adapter داكشي اللي عندي على حسب داك الظرفية اللي عايشه، على حسب داك الظروف اللي عندي وداك les paramètres اللي عندي ما بين يدي، غنخرج منه احسن حاجة، واحسن حاجة اللي قدرت نخرج منها درتها، وهي ماشي عاوتاني ولا étape الاخرى ولا étape الاخرى، حتى بلا ما كتحس كتلقى داكشي اللي كنتي باغي ديرو في الاول كتبدا تقرب له، اولا كتلقى شي حاجة محسن منها شي شوية. ولكن l'essentiel هو ان يكون الانسان داير بحال، يعني واحد الصديق ديالي كان قال لي ذاك النهار واحد l'expression كانت عجبتني ودابا انا نسيتها، تخيل. انا كنت ما قلتي والو، غير ما قلتي والو خليتي وبقيتي ساكت. نعيطولو عندنا اصلا كثير بزاف ديال استعين بصديق، c'est ça هذا هو ال plan. ماشي مشكل. انا قد نقول لك انا باللي انا اللي فهمت من هذا ال plan اللي قلتي لي هو انك الحلم ديالك يعني راه قدامك، كتشوفو قدامك، راه باقي قدامك، واني راك شاد ديك الطريق اللي غتدي لداك الشيء اللي راك كتشوف قدامك، وفي داك الطريق كتلقى واحد الاحلام اللي كتوصل لهم، يعني بحال شي des checkpoints اللي كدوزهم، des checkpoints. وهذوك النقاط يعني دوك les checkpoints كتربح واحد النقاط اللي كيخولوا لك ان يكون عندك واحد ال matériel وواحد les outils باش انك توصل وتزيد في السرعة باش توصل لذاك الحلم الكبير ديالك. بالضبط. لان en fait حتى المسالة ديال ان حيت دابا شنو هو الحلم؟ Par définition شنو هو؟ هو واحد الحاجة اللي كتمنى انك ديرها، ولكن ما عمرك درتيها. Théoriquement راك ما عمرك درتيها، لانك ما عمرك جاتك الفرصة باش انك ديرها، sinon ما كانش تكون الحلم ديالك. او لا درتيها مرة، ولا درتيها وغير شتي شي واحد دارها، ولا عشتيها واحد اللحظة صغيرة ومن بعد موراها تكونت لك الفكرة انك تبغي ديرها. Par définition هادشي هذا كي impliquer ان داكشي ما يمكنلكش تعرفوا واش صالح لك 100% ولا ما صالحش لك 100%، فهمتي؟ فاذا la notion ديال انك خصك تكون flexible داخله في la notion ديال الحلم، لان الا كنتي كتحلم دير واحد الحاجة راك ما عارفش ديك الحاجة النهار غادي ديرها واش غادي تسلكك 100% ولا ما تسلككش، لان النهار غادي ديرها تقدر تلقى داكشي يمكن ماشي هو اللي كنتي باغي forcément ديرو. ف داك la notion ديال انك تكون flexible في داكشي اللي كديرو في حياتك مهم. Mais انا عندي واحد الحاجة واحدة اخرى، عندي واحد وجهه واحدة اخرى ديال زعما واحد الطريقة واحدة اخرى باش كنشوف هذه المسالة ديال الحلم، هو ان خاص الانسان généralement يحلم كيفاش كيشوف راسو هو، كيفاش كيتخيل راسو كانسان، لان هذيك هي الحاجة اللي حتى واحد ما يقدر يبدلها لك، هي داك الحاجة اللي غتخليك انت intègre، يعني واحد الانسان اللي ما كيتبدلش. هذيك الحاجة ما كتبدلش فيك، لان كيف ما مشيتي، كيف ما خدمتي، شنو ما خدمتي، شنو ما خدمتيش، انت كي كتخيل راسك كانسان وشنو هما داك الحوايج اللي كتخيل راسك كانسان يكونوا عندك، ماشي matériellement، كنهضرش على matériellement، اكثر ملي كنهضر ما فيها حتى شي مشكل ان الانسان يحلم matériellement، راه عادي، ولكن حتى المسائل ال matérielles، حتى المسائل المادية كتمشي وتجي، حتى هي مسائل اللي يمكن لك تفرسترا فيها دغيا دغيا، ولكن الحاجة الوحيدة اللي كتبقى تابعاك ومعاك هي راسك انت كانسان، كيفاش كتخيل راسك، كيفاش كتشوف الحياة، كيفاش كتشوف راسك، العلاقة ديالك مع الخدمة، العلاقة ديالك مع الناس. فهاد المسائل هادو يقدر يكون انسان عنده حلم في هادو، لان هادو ما كيتبدلوش. فإلا ستيكيتي ورصيتي راسك على واحد الحلم على اللي عنده علاقة براسك، غتبعو غتوصل له حتى الاخر، وبلا ما تحس حتى داكشي اللي كديرو في الحياة ديالك غادي تبع داك المسار اللي ديال الشخصية ديالك. يعني ديك الساعة vraiment تكون عرفتي راسك بالضبط شكون انت وشنو باغي تكون، وكيفاش كتخيل راسك، وكيفاش كتخيل راسك كتعامل مع الناس، وكيفاش كتخيل راسك في حياتك، واش كتفيق بكري ولا كتفيق معطل ولا واش فهمتي، على مسائل بسيطة بحال هكا. واش انت انسان spirituel كتحس براسك باغي تعيش مع la nature، ولا باغي تعيش مع داك ال côté spirituel ديالك، واش انسان متدين ماشي متدين، انسان عنده علاقة مثلا كيعجبو مثلا يكون عنده شوية ديال الاوقات ديال ال méditation، ولا انسان اللي راس مالي pur كيعجبو انه يطلع في les échelons ديال la société، وكيعجبو انه accumuler زعما يشري العيبات. فهاد الحوايج هادو هما اللي تيحددوا تقريبا الطريق اللي غادي تتبعها من بعد. يعني هاد الحوايج هما انت وحنا ما عمر الانسان في واغلبيه حنا عندنا في المغرب هو ان ما عندناش واحد اللحظة فين كنريحوا مع راسنا وكنشوفوا حنا شنو حنا. في الاغلبية ديال الوقت حنا بحيث حنا une société collective، عندنا ال collectivisme كبير، فنفسنا واحد الحاجة اللي شوية طابو شوية حشومه. تفكرت واحد المسالة نعاودها كي بحال anecdote بحال هكا، حيت صراحة هاد اللعيبة هادي كانت درت لي طن في راسي داك الساعة. كنت درت واحد النهار واحد الفيديو سميتها 50 people one question، 50 سؤال، 50 بنادم سؤال واحد. كنت مشيت مع واحد الاصدقاء ديالي، كنا رصينا واحد المسالة، مشينا لبرج فاس واحد المول، وداك المول مشينا مع les autorités ديال المول وداك الشيء كامل وهذا، عطاونا l'accord وداك الشيء ما عندنا ما نديرو به، ولكن l'essentiel هو ان مشينا كنسولوا الناس سؤال واحد اللي هو شنو هو الحلم ديالك انت في 2000، وكنظن داك الساعة كانت 15 2015 ولا 2014. المسالة هو ان هذا ال concept هذا ديال 50 people one question كاين برا ياك، كتسمعوا غير هو كاين. احنا خدينا داك ال même concept بغينا نجربوه في المغرب، حيت اصلا كانوا داك كيديروه كل واحد كيديروه في بلادو، واحد كيديروه في باريس، الاخر ديروه في نيوزيلندا، الاخر في استراليا et cetera. فقلت علاش ما نديروهش في المغرب فاس مدينتي. Alors فاش كنا درناه تما كتبان لك هاد الفكرة اللي قلت لك ديال ال collectivisme، ديال ان الانسان ما كيريحش وكيفكر في راسو هو كانسان، غير من الاجوبة ديال الناس. فالناس ملي كتسولهم شنو باغي دير، حتى واحد ما كيقول لك انا شنو باغي ندير forcément 100%. الاغلبية ديال الاجوبة اللي كانوا اجوبه على بغي نتمنى ان الامة الاسلامية تكون مزيان، تما الوالدة ديالي. الحج، لا لا، هاد المغاربة كاملين يكونوا بخير. اجوبه بحال، ودابا le truc الا مشيتي تفرجتي في la vidéo اللي عندي في la chaîne غتلقى كاينين اجوبه اللي هما بحال نقول لك personnalisées ديال الانسان هو ديال، ولكن هذوك عرفتي باش جبدناهم، فهمتي؟ سولنا بزاف الناس وكل واحد كنسولو كيجاوبني وكنقول له please بغيت شي حاجة ديالك انت، لا انت قول لي شنو انت باغي. وش الاغلبية الاحيان شنو كيوقع؟ بنادم كيقول لك انا والله ما نعرف، غننجحوا الصحة ولا الصحة. الناس ما تيريحوش. واسمح لي، وملي كتقارن هادشي هذا مع داك les 50 people 1 question ديال برا، كتلقى الناس كيقول لك انا هذا العام باغي نشري واحد التيشيرت ازرق، انا هذا العام باغي نمشي ما عرف شنو، انا هذا العام باغي ما عرف ن drink vodka مع ما عرف شكون، انا هذا العام باغي نمشي نسافر للبلاد. شي اجوبه اللي ديال داك خونا، داك ال head ديال داك خونا، داك بنادم شنو باغي يدير في داك العام وعارف راسو شنو باغي يدير، وملي كتسولو اول حاجة كيديرها هو كيجاوب، ما كيفكرش. Alors que ديالنا لا، من الناس ديالنا عندنا داك الفكرة ديال ان خاصنا كاملين كأمه نكونوا مزيانين، كاملين كناس مجتمع نكونوا مزيانين، عاد نكونوا مزيانين. oui ما كيريحوش وكيفكروا في راسهم هما شنو هما، شنو باغيين من هذه الحياة. شنو هذا plan واعر بزاف ديال انك تعرف راسك وتفرق ما بين ان كاين المجتمع كامل وكاين انت في هذا المجتمع، وكاين انت شنو غتقد دير لراسك وشنو غتقد دير لهذا المجتمع اللي داير بينا. وكما قلتي ان اغلبية ديال المغاربة كاملين في الهوا سوا، يعني غير تابعين جلاله بالنافخ، يعني باك باك تاك تاك، فهمتيني؟ كله وكنبغيو كلشي، الجالية المغربية حتى هي تكون مزيان، الامة الاسلامية وداكشي، وكنساو راسنا في وسط هادشي كامل. انا السؤال اللي عندي هو متعلق بك انت، ملي كنهضروا على الانا، انت شنو هو الحلم ديالك وشنو كتمنى انه يكون في المغرب وشنو يتبدل في المغرب؟ وصراحة نتمنى ان السلم والسلام يعم الامة. اذا شفتي الحج دابا حصلتيني، فهمتي داك اللعيبة ديال انت من الصباح وعاش الملك، وعاش الملك، انت من الصباح وانت كتخطب علينا كتطيب علينا وكذا، ولا الفيديو دابا قلنا شنو. صراحة en fait انا في المغرب كيجيني واحد الحوايج، بحال نقول لك من الحوايج اللي ناقصين شوية في المغرب هو le respect ديال l'individu. انا نفسر شنو بغيت نقصد بهذه المسالة هذه. البلاد كتطور، البلاد كتبدل، ما كاينش شي واحد، ما كاينش شي بلاد اللي ما دازش بواحد المخاض، ما دازش بواحد الوقيته ديال المخاض اللي فين كيتبدلوا بزاف الحوايج، فين كتكون البلاد مزيره، كتكون l'économie ماشي حتى لهيه، كيكونوا واحد الناس اللي ماشي حتى لهيه، كيكونوا مثلا في واحد المراكز ديال السلطة وهي ماشية. هادو مسائل اللي كاينه في اي بلاد ماشي غير في المغرب. المغربي بالحق، المغربي شنو خصو باش يحس، باش شنو هي الحاجة اللي ناقصانا حنايا؟ هي داك الفخر باش انك تكون مغربي 100%. ان مني نهار تجيك فكرة ديال انك تخوي المغرب ما غتفكر بان راك تخويه غير لمدة وترجع. انك تكون ساكن هنا وانت كتحس بواحد الفخر بالبلاد ديالك، هي راه ما معناتهاش اننا ما مفتخرينش اننا نكونوا مغاربة ولا شي حاجة بحال هكا، لا بالعكس، ولكن كتحس براسك insulté، فهمتي؟ كتحس براسك ك citoyen insulté، كتحس براسك ما عندكش داك القيمة ديال citoyen بحال نقول لك ديال شي بلاصة واحدة اخرى. نشوف تكون البلاد مازال كنبنيو الطرقان مكبته عليهم، هانيه ان الطرقان يكونوا مكرفسين، ان je sais pas الشتا ملي طيح الدنيا تولي لا علاقة، القوادس لا علاقة، الزبل لا علاقة، هادشي هاني، فهمتي؟ هادشي كيهون لان هادشي هذا كله عنده الحل. ولكن خاص ديك اللعيبة ديال ان كمواطن نقول نحس براسي داخل في وسط هاد البلاد بداك المعنى ديال حنا معاكم، حنا عارفين برا هادشي هذا صعيب، حنا عارفين برا هادشي ما كيتبدلش من هاد النهار لغد ليه، حنا عارفين هادشي ولكن حنا معاكم. غير هاد حنا معاكم، هاد la partie اللي قلت لك ديال حنا معاكم هي فين كاين المشكل، بحيث الاغلبية ديال الناس ما تيحسوش براسهم مع ال changement اللي واقع. الناس كيحسوا براسهم شوية مدابزين مع الدولة، كيحسوا براسهم مدابزين مع بحيث كاين فرق ما بين انت مغربي en tant que identité خلقيتي في المغرب، وهذيك حتى واحد ما كيشك في راسو بان عاجباه ولا ما عاجباهش، كلشي اللي خلق في شي بلاصة راه كتعجبو داك البلاصة اللي عايش فيها. ولكن كاين فرق ما بين مغربي en tant que citoyen. هذيك la partie citoyen هي اللي فيها شوية المشكل، لان الناس ما كيحسوا براسهم يعني marginalisés من عند كل شيء، فهمتي؟ ما كاينش داك le respect ديال ال citoyen. هادشي كامل هو ان كنرجعوا على بعضياتنا وما كنريسبكتيوش بعضياتنا، و donc كتولي واحد الفوضى totale، اللي هو انت ماشي respecté مثلا par les autorités، كتمشي للادارة حتى واحد ما كيريسبكتك، كتمشي مثلا لواحد البلاصة اللي فين عندك واحد ال service اللي من حقك انك تطلبو، حتى واحد ما كيريسبكتك، كيوقفك واحد فلان ما كيريسبكتكش وهي ماشيه، وكندوروا على بعضياتنا، فهمتي؟ هاد المسائل هادو كاينين. ومن بعد موراها ملي كتمشي انت تشري شي حاجة الاخر ما كيريسبكتكش، ملي كتخرج في الشارع عاوتاني الاخر ما كيريسبكتكش، وهي دايره، فهمتي؟ انا كنظن اللي ناقصنا في المغرب هو la citoyenneté، اننا نطلعوا ال niveau ديال ال citoyenneté في المغرب، ان le citoyen يولي respecté، que ce soit من عند الدولة ولا من عند les individus الاخرين، ان الناس نبداو ريسبكتيو بعضياتنا، فهمتي؟ ديك اللعيبة ديال هذا داير هكا، الاخر داير هكا، هادي خارجه هكا، الاخر خارج هكا، صافي. الاخر قال شي حاجة مرحبا، الاخر قال شي حاجة واحدة اخرى مختلف مرحبا، هذا خدام شي حاجة غريبة نحترموه، هذاك خدام شي حاجة بسيطة نحترموه، وهي ماشية وهي ماشيه. هاد les petits هاد الحويجات الصغار هما اللي تيخليو الانسان اللي كيكون عايش كيحس براسو soit معصب، soit يعني مرتاح، وبالعكس داك اللعيبة ديال انا مع بلادي، بالعكس النهار بسعدات عليا نشوف برا المسائل كتبدل، بالعكس هي فوز ديال المغرب راه تبدل على شحال هادي. ملي كتشوف شنو situation مثلا دابا ديال l'infrastructure في المغرب ولا حويجات واحدة اخرى، مسائل كتبدل. يعني شكون كان كيقول واحد الوقت ان انسان ينوض ويهضر على des sujets بحال هكا في بودكاست وما ينزلوش عليك les autorités والروينه، فهمتي؟ هادو حويجات اللي شحال هادي كنت بنادم كيجلس وكيهضر فيهم، فهمتي، مبردع مع راسو، عندك attention اللي يمشي دابا، فهمتي؟ les libertés بداو كيتحيد، هذا بزاف د الحوايج كيتبدلوا في المغرب، وحنا ما يمكنش تبقى تقول غير الحاجة الخايبه، راه بزاف د الحوايج كاينين في المغرب اللي بداو كيتبدلوا، ولكن الحوايج اللي خاصهم يتبدلوا اللي هما اللي تيضربوا في 100 التبدال ديال اي بلاصة هو le citoyen، هو الانسان، هو المواطن. الا كان المواطن صالح 100% واعر بهذا le sens، يعني خونا respectueux، كي respecter الخدمة ديالو، تي respecter الناس اللي معاه، تي respecter كلشي، كيولي un vrai citoyen، ديك الساعة المغرب غي déclencher بلا ما يحس، فهمتي؟ لان دابا شحال ما داروا les efforts من الفوق، راه il y aura واحد اخرين من التحت ما كيديروش l'effort ديالهم وكيلوموهم في الفوق، وهي ماشية. c'est un cycle vicieux، واحد الحاجة اللي دايرة وكتخلينا نعيشوا في واحد ال loop شوية ماشي حتى. فانا كنظن هذه هي الحاجة زعما كنتمنى انا، لان النهار، لان اسمح لي طولت في هذا le sujet، ولكن نهار هذا le citoyen غادي يولي respecté من خاه، من صاحبه، من المجتمع اللي في حاله، ومن الناس اللي فوق منه les autorités ديالو، بلا ما يتحس créativité غير هي في المغرب، فهمتي؟ غتلقى ال créativité، لان بلا ما تحس هذاك هو الحاجة اللي بزاف الناس هي اللي شاداهم الله، هو هذا ال côté هذا ديال الناس شي خايف من شي خايف من الاخر، شي خايف من le regard الاخر، شي خايف انه يقول شي حاجة ما تعجبش الاخر، ان الناس conformisme كثر القياس، ديك اللعيبة ديال الا ما درتيش بحال الناس ما راكش بحال الناس، وهي ماشي وهي ماشي. فهاد les petits sujets الا خدمتي على le côté citoyen ديال الانسان وخليتي انه يكون عاجبو بلادو وحس براسو كيدير واحد ال mission عنده، فهمتي؟ بحال عندك واحد la mission مع البلاد ديالك، ديك اللعيبة ديال راه ماشي غير الاخرين الفوق اللي خصهم يديروا لي، حتى انا خصني ندير شي حاجه. boum ديال l'explosion ديال la créativité، الناس غادي يديروا، الناس يبداو يديروا، كل واحد يزيد من عنده، فهمتي؟ mais دابا كتشوف كاين boom ديال la créativité ولكن ديما في ال négatif. انت دخل شو سميتو هذا، شنو كيديروا الناس زعما في les réseaux sociaux، اللعيبات راه كيجيبوا des vues incroyables، ولكن ديما في ال négatif، ديما في العوج، ديما في ال négatif، ديما في ال négatif. ما كنقولش بان راه خصو يكون critique ولا négatif، non، بالعكس راه important ومهم، ولكن خاص يجي مع داك الشيء واحد ال mouvement اللي هو تعطي شويه ديال love، فهمتي؟ شوية ديال المحبة للانسان، كيبقاش aigri وخصو غير يتخارع ويدابز، فهمتي؟ لا، كاين واحد الحوايج اللي كيعطيو شوية ديال الامل، شوية ديال l'espoir. فاذا كانوا المواطنين حاسين براسهم عندهم امل، automatiquement داكشي غادي يبان في ال contenu ديالهم اللي كيخرج. الا كانوا الناس حاسين براسهم عندهم l'espoir وعندهم امل، ال contenu ديالهم يكون عنده l'espoir وعنده الامل. علاش في نظرك اخي نبيل دابا ملي كدير شي حاجة اللي هي good vibes اكثر من القياس، الناس كينزلوا عليك ب les commentaires négatifs؟ الا درتي شي حاجة good vibes واعرة بزاف، الناس كينزلوا عليك ب les commentaires négatifs، لان الناس كيقول لك. ماشي لخاطرو، لانه هو عايش situation صعيبه، هو حاقد على la situation، حاقد على المغرب، وانت خدام la vie est belle les roses، نغنيو، نديرو اغنيه، نشطحو. ما يمكنش نكذبوا على راسنا، ما يمكنش. يا كاملين بحال بحال، يا كاملين فهمتي بهذا le sens مكبت علينا، يا فهمتي يا كاملين مزيانين. فداك الشيء علاش الناس، داك الشيء علاش داك l'esprit négatif كاين بزاف في المغرب، لان كاين داك ال vibes كحل في المغرب، لان الناس كاين بزاف الناس ils sont pas respectés، donc حتى داك le respect ديالهم كيخليهم انهم يحقدوا على la situation. انا متفق معك اخي انس على هذه الهضرة اللي قلتي ديال انك التغيير ما خاصوش يجي غير من الفوق. التغيير هو ان خصنا نختاروا كاملين اننا نتغيروا، يعني ماشي اننا نطلبوا من الناس انهم يجمعوا لنا الزبل ديالنا وحنا مازالين كنشريو كاطو وكنحلوه وكنلوحوه في الزنقه. يعني هذا ال plan هذا، يعني خاص الانسان انه يوقف هو وراسو ويقول OK، المغرب ما كيعطينا والو، اجي نحاولوا نعطيو حنا شوية من داكشي اللي عندنا ونحترموا. راه ما غنعطيوش هي في الاخير غنلقاو راسنا غير كنديروا داك الواجب ديالنا من ناحية اننا انسان، واننا يعني كنحترموا واحد بعضياتنا وكنحترموا راسنا في الاول وكنحترموا داكشي اللي داير بينا. خويا انس، كنقول لك شكرا بزاف، هذه الحلقة واعرة بزاف. والله الا اسمح لي هضرت بلا. لا لا، والله الا واعرة وعجبتيني. كيفاش؟ كان خصك دير لي شي teaser ولا شي حاجه، غير نبدا نهضر يبدا يضربني الضوء. لا لا لا، مزيان. علاش؟ حيت هذا هو باش زوين les podcasts وهذا الشيء، هي اننا عندنا الحرية نقولوا اللي بغينا واننا نهضروا ونعبروا، يعني ما كاينش شي واحد اللي يوقف علينا بمطرقه للراس ولا يقول لنا لا ما تقولش هذه وما تقولش هذه. وحاجه مزيانه، علاش؟ حيت كنسمعوا الناس كاع اللي دازوا معايا من هنا، كنسمعوا بان الناس ماشي مصطنعين، يعني الناس هكا كيعيشوا وناس كيبغيو داكشي اللي كيديروا، وهادشي اللي خاصنا اكثر في المغرب، الناس اللي كيبغيو داكشي اللي كيديروا. يعني ما عرفتش، تكون عسكري ولا تكون خدام في البلدية ولا gardien، يعني كتكون كتبغي داكشي ديالك، وحنا نحترموك بانك كتبغي داكشي ديالك. شكرا بزاف خويا انس حيت دزتي معنا وشاركتي معنا هادشي كامل. peace الصاط، والله حتى peace. بالعكس، شكرا انت اخي نبيل على هاد l'opportunité هادي، وشكرا بزاف على l'inspiration، لان اخي نبيل ما عرفتش واش داكشي اللي قلت لك قبيل تسجل، ولكن انا خصني نقول لك خصو يدوز. اخاي راك اخي نبيل مكبت فريك، داكشي اللي كدير راه واعر، وانا je suis un grand fan. راه النهار الاول صيفط زمان صيفط لي داك les vidéos اللي كدير، انا كنقول لا ما يمكنش، بغي لي الصوت هذا. انا مثلا ما يمكنش صاحبي ما نكونش كنعرف what the fuck is wrong مع يوتيوب، what the fuck is wrong في هذا العالم. غنعرف الشيخ فلان فلاني والشيخه فلان فلانيه وما نعرفش نبيل اصلا. راه incroyable شحال good vibes من داكشي اللي كنتلاقاه كنوريه داكشي اللي كدير. un grand fan اخي نبيل، je te remercie بزاف. صراحه زعما on a besoin des creators بحالك. et ما نكذبش عليك اخي نبيل، الا حبستي داكشي اللي كدير غنتخرى معاك. شرف كبير عندي انني نسمع هاد الهضرة من عندك اخي انس، شكرا بزاف بزاف بزاف. وفي نفس الشيء اخويا، بالنسبة ليا راك عاجبني بزاف داكشي اللي كدير، راني كنتسنى فيديوهات وكنتسنى كاع الابداعات من جميع الناس اللي كنعرفوا، ولا سوا انت ولا بزاف ديال الناس اللي كنعرفوهم، باش اننا نوضوا بالنت المغربي. شكرا بزاف خويا انس على كاع هادشي اللي شاركتي معنا، اللي انا بالنسبة ليا هو واحد من الحوايج مهمة لاي واحد باغي يبدا في اليوتيوب. وكما قلت في الاول، هذه هي احسن وقيته باش ان بنادم يبدع ويدير شي حاجة في شكل باش يبين داكشي اللي عنده في وسط دماغه. اي وسيلة مزيانه، غير خاص بنادم يخرج يمشي يشد شي قهوة مع راسو باش يشوف راسو اشنو باغي من هذه الحياة واشنو هما الاهداف اللي باغي يوصل ليها. كما كنقول وغادي نعاود نقول، راه كلشي كيبدا بفكره صغيرة اللي تكتبات في دفتر الوسخ، وإني عطينا هذه الفكرة الوقت وخدمنا عليها وخططنا ليها، فراه غتقطع ديك الفكرة الصغيرة اللي كانت مكتوبة في دفتر الوسخ غتولي هي التليفون او ال PC اللي راك كتسمع فيه هذا البودكاست، او ديك الفكرة الصغيرة هي داك الصاروخ اللي مشى للقمر. واني السؤال اللي كيتطرح هو واش انت قاد تضحي بحياتك وبالجهد ديالك في سبيل ديك الفكره، او لا غتبدا فيها وغتبقى غير حلم في دفتر الوساخ اللي من بعد غادي يتباع فيه الزريعه عند مول الحانوت. كنقول لكم شكرا بزاف حيت كتسمعوا لهذا البودكاست الهضرة في العامر. كنقول لكم شكرا ليك انت وانتي اللي باقي كتسمعنا حتى لدابا. كنعطيكم ميعاد جديد السيمانة الجاية في حلقة جديدة مع حلم جديد. كان معكم الصديق ديالكم نبيل، تهلاو في راسكم، peace.